السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لدن أم الخير. إن شاء الله عندنا واحد السلسلة ديال تعلم مرمة العقيق. بما حنا كنتعلموا نزيد نعلمكم نتوما ان شاء الله سبحانه وتعالى. وبما ان العيد قرب، عواشركم مبروكه وكل عام وانتم بالف خير، عيد مبارك سعيد ان شاء الله. هاد المرمه ديال العقيق كدار للجليلبات ولا قفيطنات، المناسبة ديال العيد ولا اي مناسبة يمكن الانسان يديرها. هنا هاد المرحلة كنتعلموا فيها. هاد العقيق هو غير العقيق المهرس، بدينا به، واخا هو صعيب بزاف في التعلم ديالو، يعني كتلقى فيه واحد الصعوبات كثيرة بانه كيكون الحبات ديالو ماشي متساويين مع بعضياتهم، يعني كتكون بعد نوبات حبه كبر من حبه، الحبات ديالو ما متساويينش نهائيا، العكس ديال داك العقيق ديال الماتسونو. الماتسونو تيكون زوين، الحبات ديالو تيكونوا مقادين حيت تيكونوا مقطوعين بالليزر، تيكونوا زوينين في الخدمة ديال هاد المرمى ديال العقيق. كنديروا النسيج ديالنا، المرمى ديالنا صوبناها عادية بحال شي وحده مبتدئة كتعلم. درنا غير واحد المجر هو اللي شديناه، درنا عليه هاد المرمى ديال العقيق، ودرنا داك ال tuyau ديال الضو واللي قطعناه فيه واحد تسنون، هذاك السنينات اللي كاينين في هذاك ال tuyau هو اللي درنا عليهم هاد النسيج ديال هاد المرمى ديال العقيق. ان شاء الله غادي تشوفوه معنا في الفيديو، غتشوفوا حتى المجر اللي درناه. هذا المجر ديال ماريو، واحد المجر هو اللي درناه تنتعلموا عليه. انسان الا بدا كيتعلم ماشي بشرط تكون موجود عنده المرمى ديال العقيق، ماشي اي واحد عنده العود متوفر عنده في البيت ديالو. المهم انسان كيخترع وكيبتكر، كل ما هو جديد كيبتكر فيه. يمكن لينا نديرو المجار، يمكن لينا نديرو البلاطو، يمكن لينا نديرو اي حاجة يمكن نربطو فيها هاد النسيج ديال هاد المرمى من الجوانب ديالو، من جوج الجوانب. نقدروا نديروا المشيطات، نقدروا نديروا ال tuyau، نقدروا نديروا واحد القضيب تيكون مسنن، كل الواحد واش يمكن ليه يدير. المهم النهاية كتكون سعيدة بالنسبة لكل واحد. كيف ما شفتوا هذاك ال tuyau الرمادي، هذا راه tuyau اللي كاين في الجنب، وشدينا غير بواحد الفيسات، واحد جوج فيسات شديناهم. هذا كيف ما كتشوفوا هو المجر، رحنا حطينا فيه العقيق ديالنا وبدينا هاد الزواقه، هاد الزواقه اللي هي طالعه tendance، يعني زوينة، كل ست بيت ولا اي وحده بغات تصاوب هاد سميتو الا وكيعجبها هاد المرمى ديال العقيق. هاد الزواقه بالضبط كتجي زوينة، خصوصا في الاسود وال doré كتجي الذهبي، كتجي زوينة رائعة، كتجي العشاق كتجي زوينة. كما كتشوفوا حنا كنحاولوا مع هاد العقيق هذا، كنحاولوا معاه بشوية بشوية. يمكن واش تيقولوا لي سنيده، واقيلا غالبا كيقولوا لي سنيده. كل واحد والزهر ديالو. انا طحت في هاد سميتو هاد العقيق، طحت فيه ما زوينش الصراحة، ما زوينش، الحبات ديالو ما متساوياش، وبعد النوبات كيكونوا ماضيين تيجرحوا، وبعد النوبات تيقطعوا الخيط ديال هاد المرمى، كيقطعوا لك الخيط، تيكونوا ماضيين شوية، تتلقى فيهم داك الزجاج ديالهم باقي ما مبرودش، يعني كيجرح، يعني تيكون صعيب. هذا ديال العبار اللي كيتباع صعيب. احسن حاجة هو الواحد ياخذ باكية ديال الماتسونو كتكون زوينة، الحبات ديالو متساويين ومقطوعين بالليزر، مبرودين مزيان، ما كيقطعوا لك لا خيط لا حتى شي حاجة، كتجي الخدمة ديالهم نقية وزوينه. كما كتشوفوا حنا غاديين في هذه الزواقه ديالنا بشوية بشوية، وان شاء الله هانتوما غادي تشوفوا الرشمه ديالها، راني خليتها لكم باينة واضحة. كنخدم التليفون دايرة فيها الرشمه وكنقل منه، كنوبه كنقل بشوية بشوية. الصراحة عجباتني هاد الرشمه زوينة، كيف ما كتشوفوا ها هي فينا هي، وكنتبعها بالخط كنتبع هذاك سميتو وكنخدم. الخدمة راها ساهله ويمكن لاي وحده. تصوب هاد المرمى ديال العقيق، يعني تشغل الوقت ديالها في العوض. الانسان ما كيبقى يضيع الوقت ديالو في التليفون ولا في شي حاجة اللي هي ما كتنفع ما والو. الانسان تيتعلم اي حاجة جديدة كيتعلمها، يعني وكتعود بالنفع. زوينة بالنسبة للانسان اللي بغى يدير واحد المنتوج للبيت ديالو ويلبس راسو، ولا بغى يسترزق فيها الله سبحانه وتعالى، راه كتكون زوينة. يعني راه هاد المرمى العقيق راه فوق 3000 ريال باش كتباع، 150 درهم، يعني كتجي زوين، خصوصا اللي كتكون مخدومة بالعقيق ديال الماتسون. اللي كتكون مخدومة بالعقيق ديال الماتسون كتكون غالية، اما الاخرى راه كتكون سميتو وراها تتشد الوقت، يعني ماشي بزاف كاع. الانسان اللي بغى سميتو راه ما كتشدش الوقت بزاف، ويمكن لجميع البنات وجميع ربات البيوت يتعلموا هاد سميتو، راها ساهله. انا كنشجعكم من هنايا بانها راه ساهله، وبان يعني تخدموها وتلبسوها راها زوينة. وكيف ما قلت بحال هكا اللي بغى يبيعها راه عليها اقبال كبير، اقبال كبير عليها بالنسبة للعيالات ولا هكا البنات، عندها اقبال كثير. وان شاء الله نبداو هاد السلسلة ديال مرمى العقيق، وحنا غاديين معكم ان شاء الله بشوية بشوية، بدرجة درجه، حنا غاديين تنتعلموا بشوية بشوية حنا وياكم ان شاء الله حتى نتعلموا مزيان. المهم هذه غير البداية، هذه البداية اللي تعلمت فيها هي هذه. نتمنى تقبلوا عليا وتقبلوا على هاد الزواقه ديالي، وما تنساوش تشتركوا في القناة الى عجبكم المحتوى، وما تنساونيش ايضا من التعاليق ديالكم. قولوا لي واش عجبتكم هاد مرمى العقيق اللي صوبت، واش زوينة ولا لا، واش شجعوني التشجيعات ديالكم. ان شاء الله نزيدوا قدام، وعواشركم مبروكه، وكل عام وانتم بالف خير ان شاء الله. تعيدوا تعاودوا عيد اضحى مبارك على الجميع. الله يدخلوا علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وبالرزق وبالهنا وبالتيسير. هذا مكان انتم الابتكار ديالي وهذا المجر مع ال tuyau هذا. هنا النهاية ديال هذه المرمى ها هي كيف تتشوفوها كنقطعها، غتشوفوها ان شاء الله كاملة مكموله ان شاء الله هنايا، ومازال باقي القدام ان شاء الله. ملي غادي نركبها غادي نعاود ندير لكم فيديو نحطو لكم. والى اللقاء ان شاء الله مع التتمة. زيدوا تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله سبحانه وتعالى، تشوفوها كيف جات وكيف طلعت. والى اللقاء ان شاء الله.